السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم صحتي في أكلتي. اليوم منظر جميل جدا وطبيعة خلابة جدا من جهة في نواحي الدار البيضاء تسمى بالشلالات. قلت أن أخرج معكم في نزهة. انظروا لجمال الطبيعة رائعة جدا. انظروا للورود. لنغير روتين البيت. ما شاء الله. فضاء رائع. لتحضير الطاجين الذي سوف إن شاء الله أقدمه لكم في وصفات لاحقة. طاجين القرعة بالخضر إنه على النار كما ترون. مرحبا بكم. حضرته في الطبيعة. سوف أقدمه لكم لاحقا إن شاء الله طريقة تحضير القرعة المحشوة بالأرز والفلافل الحمراء والصفراء إن شاء الله بطريقة صحية في الطاجين كما ترون. أتمنى أن يكون الجميع معي. أوريكم الآن المكان الذي قمنا بتحضير وجبة الغداء فيه. إنه مكان بالقصب. أختي تقوم بشواء البصل ومطيشة. طاجين لقد تم إعداده. لقد ساعدتني أختي في تحضير كل شيء. سوف نشوي البصل والطماطم وأيضا سوف نشوي الكفتة. رائحة زكية جدا. قامت بتحضير الكفتة. هيا سوف أريكم إن شاء الله في وصفة لاحقة التوابل التي استعملتها وكذلك تحضير توابل الكفتة بطريقة صحية. سوف نقوم بشوائها أيضا مع البصل والطماطم. اليوم أختي هي التي تقدم لكم الوصفة وليست أنا. رائحة زكية جدا. بعد أن استوت الكفتة فوق النار أنتم ترون قمنا بتحضير هذه المائدة البسيطة يعني في الطبيعة. طاجين القرعة والكفتة والبصل المشويين على الجمر. أتمنى أن تروق لكم هذه الفكرة. وأختي التي ساعدتني في تحضير كل شيء والخبز البلدي تذكرته أختي. الآن نأخذ الشاي المغربي مع السفنج. وعصفوري هو أيضا معي في نزهتي. والشاي المغربي. مرحبا بكم. مرحبا بالجميع في هذا الجو الرائع جدا. رائع جدا. وقت الغروب وسوف نعود أدراجنا إلى بيوتنا كما نقول.
أتمنى أن تروق لكم الفكرة، وأتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذه النزهة. أنا أحب كثيرا الطبيعة، وأحب كذلك الأشجار، وأحب يعني أي منطقة خضراء وخلابة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا مساندتي بالاشتراك، وكذلك بأنتظر تعليقاتكم وتشجيعاتكم، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.